Hello everyone, how are you? Let's learn about letter A. تعالوا بينا نتعرف على حرف ال A. بس قبل ما نتعرف على حرف ال A لازم نعرف معلومة مهمة جدا جدا جدا، إن الحروف كلها ليها اسم وليها صوت. زي أي حاجة في الدنيا ربنا خلقها ليها اسم وليها صوت. لو جيت قلت لك دلوقتي دي اسمها إيه؟ هتقولي إيه؟ اسمها قطة. حلو قوي، اسمها قطة. طب القطة صوتها إيه؟ بالظبط كده زي ما انت سمعت دلوقتي. طيب لو جيت شاورتلك على ده وقلتلك ده اسمه ايه هتقولي ايه؟ هتقولي اللي هو اسم بوبي. حلو جدا. طب يا ترى البوبي بيقول ايه؟ بالظبط كده، شطور، برافو عليك. برضو الحروف نفس الشيء، الحروف ليها اسم وليها صوت. طيب تعالوا بينا نتعرف على اول حرف من الحروف وهو letter A. letter A شكله دوا في منه شكل كابيتال وشكل سمول، شكل كبير وشكل صغير. ايوه لازم تتعلم الشكلين، لازم تعرف تكتبهم كمان صح. طيب تعالى كمان نعرف الحرف ال A makes a sound، يعني بيعمل صوت ايه؟ حرف ال A بيعمل صوت A A A. Open your mouth and say A A A. افتح بقك خالص وقول A A A. A makes a sound A A A. A makes a sound A A A. طيب تعالى بينا نسمع ال A sound بالكلمات دي. يلا بينا نشوف. A is for apple. A A apple. A is for apple. A A apple. A is for alligator. A A alligator. A is for alligator. A alligator. A is for ant. A ant. A is for ant. A ant. وبكده خلصنا النهاردة وعرفنا على حرف ال A وكمان سمعنا صوته وكمان تعرفنا على كلماته. أشوفك على ألف خير. Goodbye. Hello everyone, how are you? Let's learn about letter B. تعالوا بينا نتعرف على حرف ال B. لازم نتعرف على الشكل الكابيتال والشكل السمول ونتعلم كمان نكتبهم صح. تعالوا بينا نشوف حرف ال B بيقول ايه يا ترى. B makes a sound of B B B. B makes a sound B B B. B B B. حرف ال B بيعمل صوت ايه؟ B B B. زي صوت العربية كده لما بتقول. بالظبط كده. طيب تعالى بينا نشوف كده حرف ال B. B is for bear. B B bear. B is for bear. B B bear. أنصحك يا مامي كمان إنك ما تقولهوش bear يعني دبة، غلط جدا جدا جدا. يا ريت ما تربطيش اي كلمه بالانجلش بالعربي. انا كده كده حاطالك الصور جميله وحلوه عشان يتعرف عليها من نفسه، يعني يعرف كده البير من الرسمه ذات نفسها اللي هي كده كده معناها دبه، مش شرط اللي انت تقولها له بالعربي. B is for ball. B B ball. B B ball. B is for banana. B B banana. بنانا. وبكده تعرفنا على حرف البي وتعرفنا على صوته وكمان كلماته. يا ريت ابنك كمان تخليه يسمع كتير جدا عشان يقدر ينطق صح وفي نفس الوقت المعلومة تتخزن في دماغه بأسرع وقت ممكن. أشوفك ألف خير. Goodbye. Hello everyone, how are you? Let's learn about letter C. تعالوا بينا نتعرف على حرف السي وما ننساش نتعرف على الشكل الكابيتال والشكل السمول ونتعلم كمان نلون لحرف السي من جوه عشان يسهل علينا معرفته بسهولة، أو ممكن نشكله كمان بالصلصال. تعالوا بينا نشوف حرف السي يا ترى بيقول إيه. C makes a sound ك ك ك. C makes a sound ك ك ك. حرف السي بيعمل صوت زي حرف الكي بالظبط. طيب تعالوا بينا نسمع ك ساوند من الكلمات اللي موجودة. C is for cat. ك ك cat. C is for cat. ك ك cat. C is for cow. ك ك cow. C is for cow. ك ك cow. ك ك cow.
C is for car. Car. C is for car. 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 وبكده خلصنا حرف السي وتعرفنا على صوته وكلماته. أشوفكم على ألف خير. Goodbye. Hello everyone, how are you? Let's learn about letter D. تعالوا بينا نتعرف على حرف الدي. حرف الدي لازم نتعرف على شكله الكابيتال والشكل السمول ونتعلم كمان نكتبه صح. طب يا ترى صوت حرف الدي بيقول ايه؟ D makes a sound d. D makes a sound d. تعالوا بينا بقى نتعرف على حرف الدي لما بيقول د sound في الكلمات اللي موجودة. D is for dog. dog. D is for dog. dog. D is for deer. deer. D is for deer. deer. D is for dolphin. dolphin. D is for dolphin. dolphin. وبكده تعرفنا على حرف الدي وسمعنا صوته وهو بيقول د وكمان تعرفنا على كلماته. أشوفكم على خير وأقول لكم goodbye. Hello everyone, how are you? Let's learn about letter E. تعالوا بينا نتعرف على حرف الإي. E makes a sound إيه. E makes a sound إيه. حرف الإي بيقول إيه؟ إيه. طب أنا هتعلمها إزاي؟ When I can't hear you I say إيه. يعني مع الأصح لو أنا مش بسمعك كويس بقولك إيه بتقول إيه. يعني مع الأصح أحط إيدي على ودني زي الولد دوا حاطط إيده على ودانه كده وبيقول إيه. طيب تعالوا بينا نسمع الإيه ساوند من الكلمات اللي موجودة. E is for egg. egg. E is for egg. egg. E is for elephant. elephant. E is for elephant. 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 E is for eggplant. eggplant. E is for eggplant. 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 وبكده تعرفنا على حرف الإي وسمعنا صوته اللي بيقول إيه وكمان تعرفنا على كلماته. أشوفكم على ألف خير وأقول لكم goodbye. Hello everyone, how are you? Let's talk about letter F. تعالوا يا صحابي نتعرف على حرف جديد وهو حرف الإف. متنساش نتعرف على شكل الكابيتال وشكل السمول. نحاول نلونه أو نعمله بالصلصال عشان نقدر نتعرف عليه أكتر وأكتر. طيب تعالوا بينا نشوف كده حرف الإف. Letter F makes a sound f. F makes a sound f. بسمع حرف الإف وبيقول إيه؟ ف. On my birthday I blow out candles and say ف. يعني في عيد ميلادي أنا بنفخ الشمع وبقول ف. طيب تعالوا بينا كده نسمع ف sound من الكلمات اللي موجودة. F is for fish. fish. F is for fish. fish. F is for fox. fox. F is for fox. fox. F is for frog. frog. F is for frog. frog. وبكده تعرفنا على letter F وتعرفنا على الساوند بتاعه وكمان تعرفنا على الكلمات بتاعته عشان يكون عندي حصيلة كلمات كتيرة. أشوفكم ألف خير وأقول لكم goodbye. Hello everyone, how are you? Let's talk about letter G. تعالوا بينا نتعرف على حرف جديد وهو حرف الجي. أيوة بنلتقوا كده بنلتقوا جي يعني مع الأصح بنطلع على طرف لساننا حرف الدي الأول بقول د جي ما بقولش جي على طول لا بقول جي. تعلم الحرف الجي اللي هو ليه شكلين شكل كابيتال وشكل سمول شكل كبير وشكل صغير. تعالوا بينا نتعرف عليه مع بعض. letter G makes a sound g. G makes a sound g. G makes a sound g.
طيب تعالوا بينا نسمع ج sound بالكلمات اللي موجودة. G is for grapes. G grapes. G is for grapes. G grapes. G is for goose. G goose. G is for goose. G goose. G is for giraffe. J giraffe. أيوة هنا letter G بيتنطق ج sound مش ج، لأن الحرف الجي يا ولاد ليه صوتين، صوت بيتنطق ج والصوت التاني بيتنطق ج. ولما نكبر شوية هنعرف كمان حكاية حرف الجي بالتفصيل الممل. أتمنى يكون الشرح عجبكم. أهم حاجة لازم نشغل ودنا كويس عشان نقدر ننطق صح زي الأجانب. مننساش كمان إن احنا نتعلم الساوند كويس، وكمان نتعرف على الكلمات بتاعة كل حرف عشان يكون عندنا حصيلة كلمات كتير قوي، يبقى سهل علينا إن احنا نستخدمها في أي بلد نقدر نتعامل معاه إن شاء الله. أشوفكم ألف خير. Goodbye. Hello everyone, how are you? Let's talk about letter H. تعالوا بينا نتعرف على حرف ال H. حرف ال H تعالوا بينا نشوف كده يا ترى بيقول ايه. H makes a sound ha ha ha. H makes a sound ha ha ha. When I laugh I say ha ha ha. لما باجي بضحك بقول ha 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 ha. طيب تعالوا بينا نسمع ها sound بالكلمات اللي موجودة. H is for hippo. ها hippo. H is for hippo. ها hippo. ها hippo. H is for hat. ها hat. H is for hat. ها hat. H is for horse. ها horse. H is for horse. ها horse. وبكده اتعرفنا على letter H وكمان الساوند بتاعه وكمان some words أو الكلمات بتاعته. أتمنى يكون شرح عجبكم. أشوفكم على ألف خير. Goodbye. Hello everyone, how are you? Let's talk about letter I. تعالوا بينا نتعرف على حرف I. ما تنساش نتعلم ازاي نمشي على الترسل لاين أو كمان نمشي على الخطوط مع الأصح أو نلون الحرف ده عشان نقدر نميز ما بين الكابيتال وبين السمول. I makes a sound E. I makes a sound E. When I brush my teeth I say E. لما اجي اغسل سناني بقول ايه؟ E. Eyes for igloo. Igloo. Eyes for igloo. Igloo. Eyes for iguana. Iguana. Eyes for iguana. Iguana. Eyes for ice cream. Ice cream. يبقى I makes sound E زي igloo, iguana, ice cream. أتمنى يكون الشرح عجبكم. أشوفكم ألف خير. Goodbye. Hello everyone, how are you? Let's talk about letter J. تعالوا بينا نسمع حرف J. حرف J لازم نتعرف على الشكل بتاعه، شكل الكابيتال والشكل السمول، الشكل الكبير والشكل الصغير. تعالوا بينا نتعرف على الساوند بتاعه مع بعض. J makes a sound ج. ايه ده حضرتك يا مس قلتي الجي؟ ايوه قلتي الجي، يعني بمعنى اصح اطلع طرف لساني برضو حرف الدي زي ما طلعناه كده في الليتر جي. J makes a sound ج. J is for jellyfish. Jellyfish. J is for jellyfish. Jellyfish. J is for jam. Jam. J is for jam. Jam. J is for juice. Juice. J is for juice. juice. وبكده اتعرفنا letter J وكمان اتعرفنا على صوته مع الأصح وكلماته عشان يكون عندنا حصيلة كلمات كتيرة قوي. أشوفكم ألف خير. Goodbye. Hello everyone, how are you? Let's talk about letter K. تعالوا بينا نتكلم على حرف ال K. K makes a sound K. K makes a sound K. حرف ال
الكي صوته عامل زي حرف السي بالظبط. كمان مننساش ان احنا لازم نتعرف على الشكلين، الشكل الكابيتال والشكل السمول، الشكل الكبير والشكل الصغير. تعالوا بينا نسمع ك ساوند من الكلمات اللي موجودة. K is for koala. ك koala. K is for koala. ك koala. K is for kiwi. ك kiwi. K is for kiwi. ك kiwi. K is for key. ك key. K is for key. ك key. وبكده احنا اخدنا حرف الكي وكمان سمعنا كلماته من صوته. اشوفكم الف خير واقول لكم جود باي. Hello everyone, how are you? Let's talk about letter L. تعالوا بينا نتعرف على حرف جديد وهو حرف L. ايوه بنلطقه كده عشان نلطقه زي الاجانب بالظبط. لازم نتعرف على الشكلين اللي هو الشكل الكابيتال والشكل السمول، الشكل الكبير والشكل الصغير. ما تنساش كمان تعرف الساوند بتاعه عشان تقدر تسمعه بالكلمات بتاعته. L makes a sound ل. L makes a sound ل. تعالوا بينا بقى نسمع الكلمات مع بعض. يلا بينا نشوف. L is for lion. ل lion. L is for lion. ل lion. L is for ladybug. ل ladybug. L is for ladybug. ل ladybug. L is for lab. ل lab. L is for lab. ل lab. ل lab. وبكده اتعرفنا على حرف ال L وسمعنا نطقه الحقيقي بيتقال ازاي، وكمان سمعنا صوته وهو بيقول ل وكمان سمعنا كلماته. اتمنى تكونوا استفدتوا من السيشن بتاعت النهارده. اشوفكم الف خير. جود باي. Hello everyone, how are you? Let's talk about letter M. تعالوا بينا يا اصحابي نتعرف على حرف جديد وهو حرف الام. ما تنساش كمان لازم تتعرف على الشكلين، الشكل الكابيتال والشكل السمول. M makes a sound ب. M makes a sound ب. تعالوا بينا نسمع الب sound بالكلمات اللي موجودة. M is for monkey. ب monkey. M is for monkey. ب monkey. M is for mouse. ب mouse. M is for mouse. ب mouse. M is for moon. ب moon. M is for moon. ب moon. ب moon. وبكده أخدنا حرف الام وكمان سمعنا صوته وكمان نطقنا كلماته. أتمنى يا صحابي يكون الشرح عجبكم وأشوفكم ألف خير. جود باي. Hello everyone, how are you? Let's talk about letter L. تعالوا بينا يا صحابي نتعرف على حرف جديد وهو حرف الان. ايوه هو اخو حرف الام بالظبط، بس حرف الام له رجلين لكن letter N ليه رجل واحده بس. كمان تعالوا بينا نشوف اللي احنا ازاي نفرق بين الشكل الكابيتال بتاعه والشكل السمول، لان مهم جدا ان احنا لازم نعرف الشكلين. برضو نعرف كمان letter L makes sound. يا ترى بيعمل صوت ايه؟ د. N makes a sound د. N makes a sound د. تعالوا بينا نسمع د sound بالكلمات اللي موجودة. N is for nut. nut. N is for nut. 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 N is for nest. nest. N is for nest. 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 N is for nose. nose. N is for nose. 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 وبكده اتعرفنا على حرف الان، شكل كابيتال والشكل سمول، وكمان تعرفنا على صوته وكمان سمعنا كلماته. اشوفك على الف خير. جود باي. Hello everyone, how are you? Let's talk about letter O. تعالوا بينا يا صحابي نتعرف على حرف جديد وهو حرف ال O. O makes a sound O. O makes a sound O.
كتابته هتكون سهلة وبسيطة خالص، لأن هو طبعا عامل زي الكحكة المدورة بالظبط. تاني حاجة عشان أقدر أعرف الصوت بتاعه هنحكي لكم حدوتة صغيرة. When his nose became bigger he said oh oh oh. أيوة بالظبط كده، لما كان بونوكيو لما مناخيره فضلت تكبر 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 وبقت شكلها كبير قوي فضل يقول oh oh oh. تعالوا بينا نشوف مع بعض كده ازاي نسمع oh sound من الكلمات اللي موجودة. O's for orange. Oh oh orange. O's for orange. Oh oh orange. Oh oh orange. O's for owl. Oh oh بس هنا طبعا الكلمة دي بقى بالذات مش بتتنطق لأن طبعا ال O وال W عطوه صوت تاني خالص مختلف عن اللي احنا بنقوله دلوقتي، بس احنا حاطين الكلمة دي عشان هي بتبدأ بحرف ال O. تمام، يبقى نسمع كده owl owl. O's for octopus. Octopus. O's for octopus. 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 وبكده تعرفنا على حرف ال O وتعرفنا على كلماته. أشوفكم بألف خير. Goodbye. P. تعالوا بينا نتعرف على حرف جديد وهو حرف ال P. أيوة بالشكل ده بنطبل بشفايفنا لما نيجي ننطقه. P P P makes a sound P P P. P makes a sound P P P. تعالوا بينا نسمع ال P sound بالكلمات اللي موجودة. يلا بينا نشوف. P is for pencil. P P pencil. P is for pencil. P P pencil. P P pencil. P is for parrot. P P parrot. B is for parrot. P P parrot. P is for panda. P P panda. P is for panda. P P panda. وبكده تعرفنا على حرف ال P وتعرفنا كمان على صوته وكلماته. أتمنى يكون الشرح عجبكم. أشوفكم ألف خير. Goodbye. Hello everyone. How are you? Let's talk about letter Q. تعالوا بينا نتعرف على حرف جديد وهو حرف ال Q. لازم منساش إن لازم أتعلم الشكل الكابيتال والشكل السمول. لازم أتعلم الشكلين، طبيعي جدا لازم أعرفهم. برضو كمان لازم نعرف الساوند بتاع حرف ال Q عامل إزاي. هحكي لكم حدوتة بسيطة. A dog makes a sound كوا كوا كوا. يا ترى البطة بتقول إيه؟ البطة بتقول كوا كوا كوا. So Q makes a sound كوا كوا كوا. برضو حرف ال Q بيقول نفس الصوت البطة بالظبط وبيقول كوا كوا كوا. يبقى حرف ال Q بيقلد صوت البطة بالظبط وبيقول إيه؟ كوا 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 كوا. تعالوا بينا كده نسمع كوا ساوند من الكلمات اللي موجودة. Q is for queen. كوا كوا queen. Q is for queen. كوا كوا queen. Q is for quail. كوا كوا quail. Q is for quail. كوا كوا quail. Q is for quiet. كوا كوا quiet. Q is for quiet. كوا كوا quiet. لاحظتوا ان كلمة queen او quail or quiet كل الكلمات دي هتلاحظوا ان حرف الكيو جاي بعديها على طول حرف اليو. يعني معنى كده ان حرف الكيو لما بيجي في اول الكلمة لازم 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 يلزق بعديه حرف اليو اللي انتوا لسه هتاخدوه قدام شوية. يا رب يكون الشرح عجبكم بإذن الله واستنوني في الحروف التانية الجديدة. اشوفكم ألف خير. جود باي. تعالوا بينا نتعرف على حرف جديد وهو حرف ال R. تعالوا بينا نشوف الشكل الكابيتال بتاعه والشكل السمول عشان نقدر نتعود اللي احنا نتعرف عليهم بسرعة. R makes a sound R R R. R makes a sound R R R. تعالوا بينا نسمع R sound بالكلمات اللي موجودة. R is for robot. R R robot. R is for robot. R R
robot. R is for rainbow. Rainbow. R is for rainbow. Rainbow. R is for rhino. Rhino. R is for rhino. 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 وبكده اتعرفنا على حرف الR، شكله وكمان سمعنا صوته وسمعنا كلماته. أتمنى يكون الشرح عجبكم واستفدتوا منه كتير. أشوفكم ألف خير. Goodbye. Hello everyone. How are you? Let's talk about letter S. أيوة الحرف ده اسمه حرف الS. تعالوا بينا نشوف الحرف ده شكله عامل ازاي والساوند بتاعه عامل ازاي. ما تنساش كمان انت لازم تعرف الشكل الكابيتال والشكل سمول. وكمان لو لاحظت اللتر اس شبه بالظبط التعبان. ايوه شبه التعبان بالظبط. A snake like letter S and they make sound s. ايوه شكل التعبان بالظبط عامل شبه حرف الاس قوي، وفي نفس الوقت صوتهم واحد. الاتنين بيقولوا س نفس الصوت. تعالوا نسمع ساوند بالكلمات اللي موجودة. S is for sun. Sun. S is for sun. Sun. S is for snake. Snake. S is for snake. Snake. S is for strawberry. Strawberry. S is for strawberry. Strawberry. وبكده أخدنا حرف الأس وسمعنا صوته اللي بيقول س وكمان كلماته. أتمنى تكونوا استفدتوا معانا النهاردة. أشوفكم ألف خير. Goodbye. Everyone, how are you? Let's talk about letter T. تعالوا بينا يا أصحابي نتعرف على حرف جديد وهو حرف T. T makes a sound T. T makes a sound T. T is for tiger. Tiger. T is for tiger. Tiger. T is for tree. Tree. T is for tree. Tree. T is for turtle. Turtle. T is for turtle. turtle. وبكده أخدنا حرف التي وسمعنا الساوند بتاعه من الكلمات اللي احنا أخدناها النهاردة. أتمنى يكون الشرح عجبكم. أشوفكم ألف خير. Goodbye. Hello everyone. How are you? Let's talk about the U. تعالوا بينا يا صحابي نتعرف على حرف اليو. كمان ما ننساش ان احنا لازم نتعرف على الشكلين، الشكل الكابيتال والشكل سمول، وكمان نتعرف على صوته. You makes a sound You makes a sound When my stomach hurts I say لما بطني بتوجعني بقول ايه؟ تعالوا نسمع sound بالكلمات اللي موجودة. Use for umbrella. Umbrella. Use for umbrella. Umbrella. Use for up. Up. Use for up. Up. Use for unicorn. Unicorn. Use for unicorn. Unicorn. وبكده احنا سمعنا حرف اليو في الكلمات اتنطق sound في الكلمات زي umbrella وزي up، واتنطق يو sound زي كلمة unicorn. أتمنى يكون الشرح عجبكم. أشوفكم ألف خير. Goodbye. Everyone, how are you? Let's talk about letter V. تعالوا نسمع حرف جديد وهو حرف ال V. تعالوا نشوف كده صوته بيقول ايه يا ترى. V makes a sound V. V makes a sound V. تعالوا نسمع ال V sound من الكلمات اللي موجودة. V is for vase. Vase. V is for vase.
vase. V is for violin. Violin. V is for violin. Violin. V is for van. Van. V is for van. van. وبكده أخدنا حرف الفي وسمعنا صوته وهو بيقول v وكمان أخدنا كلماته. أشوفكم على ألف خير. Goodbye. Hello everyone, how are you? Let's talk about letter W. تعالوا بينا نتعرف على حرف جديد وهو حرف W. حرف W ليه شكلين، شكل كابيتال وشكل سمول. تعالوا نسمع الصوت بتاعه بيقول ايه يا ترى. W makes a sound w. W makes a sound w. When I blow bubbles I say w. لما اجي انفخ البابلز او الفقاعات بقول و. تعالوا نسمع الو sound بالكلمات الموجودة. W is for well. well. W is for well. well. W is for watermelon. watermelon. W is for watermelon. watermelon. W is for window. window. W is for window. window. وبكده أخدنا حرف W وسمعنا صوته وكمان اتعرفنا على كلماته. أتمنى يكون شرحنا عجبكم النهاردة. أشوفكم ألف خير. Goodbye. Hello everyone, how are you? Let's talk about letter X. تعالوا بينا يا صحابي نتعرف على حرف جديد وهو حرف الإكس. تعالوا كمان نعرف الشكل الكابيتال والشكل small. X makes a sound كس كس كس. X makes a sound كس كس كس. تعالوا نشوف الحرف العجيب ده اللي انتوا لسه هتعرفوا حكاية جديدة عنه النهاردة. X is for X-ray. كس كس X-ray. X is for X-ray. كس كس X-ray. X is for xylophone. xylophone. X is for xylophone. xylophone. أنا عندي سؤال، يا ترى ليه حرف الإكس هنا اتنطق كس كس في كلمة X-ray واتنطق زي xylophone؟ حرف الإكس لو كان في فاصل بينه وبين باقي الكلمة زي كلمة X-ray، وبالذات لو خصوصا اتحط في أول الكلمة فبيتنطق هنا كس كس كس. أو كمان لما بيتحط في آخر الكلمة زي كلمة fox فهنا برضو بيتنطق كس كس كس. أما حرف الإكس لو اتحط في أول الكلمة ولازق جنبيه على طول الحروف التانية فبيتنطق ز sound زي كلمة xylophone. xylophone. وبكده اتعرفنا على حرف الإكس وكمان اتعرفنا قد إيه هو بيضحك علينا شوية وكمان اتعرفنا على صوته وكلماته. أشوفكم على ألف خير. Goodbye. Hello everyone, how are you? Let's talk about letter Y. تعالوا بينا يا صحابي نتعرف على الحرف الجديد النهاردة بتاعنا وهو حرف الواي. طبعا مننساش نتعرف على الشكل الكابيتال والشكل small. Y makes a sound y. Y makes a sound y. Yes, I am happy. Yeah. يعني معنى صح لما أنا بعبر على الصوت بتاعه بفتكر كده لما بكون مبسوطة بقول يا. تعالوا بينا نسمع اليا sound بالكلمات الموجودة. Y is for you. Yeah, you. Y is for you. Yeah, you. Y is for yellow. Yeah, yellow. Y is for yellow. Yeah, yellow. Y is for yacht.
يا يات. Y is for yat. يا يات. وبكده خلصنا حرف الواي وسمعنا صوته وكمان كلماته. أتمنى تكونوا استفدتوا معانا النهاردة. أشوفكم ألف خير. Goodbye. Hello everyone, how are you? Let's talk about letter Z. تعالوا بينا يا صحابي نتعرف على آخر حرف هناخده النهاردة وهو حرف Z. Z makes a sound Z Z Z. يا ترى النحلة الجميلة دي بتقول إيه؟ I make a sound Z Z Z. So Z makes a sound Z Z Z. يعني بيقلد صوت النحلة بالظبط. Z makes a sound Z Z Z. تعالوا بينا نسمع Z sound بالكلمات الموجودة. Z is for zebra. Z Z zebra. Z is for zebra. Z Z zebra. Z is for zoo. Z Z zoo. Z is for zoo. Z Z zoo. وبكده أخدنا حرف الزي وسمعنا صوته وكمان كلماته. أتمنى يكون الشرح عجبكم. أشوفكم ألف خير. Goodbye.